هلو اجين، صباح الخير ميشيل. البير. موضوع حلو كتير اليوم، كونياك. وفي اسئله، يعني شو بدي اقول لكم، شي 100 سؤال براسي. اي نوع بيد؟ ليش بيقولوا انه الكونياك بدفي؟ يعني كل الاشياء اللي ممكن نكون هيك نعرفها، او بيقولوا دي زيدي تونيو ممكن يكون عنا اياها عن الكونياك، بلشوا يطلعوا براسي. بس ما راح احكي شيء لانه راح خليك انت، خاصه انه عندك حلقتين على الاقل راح تتركهم لموضوع الكونياك. فتفضل خبرنا، علمنا وفسرنا كيف ننتج هالمبيد الفريد من نوعه. اليوم فعلا اول حلقه من اصل حلقتين، فالجمعه الجاي رح نوصل على مرحلتين تبع التيستينج، اما اليوم رح نحكي مينلي عن البرودكشن، كيف بنصنع الكونياك. يعني انا تغلبطت بالبلاننج تبعي، المفروض كنت نكون الاسبوع الجاي مش مزبوط، بس حق علي لان الجمعه الماضيه فعلا ما قدرت اقطع، بالاساس كانت اليوم حلقتك مع التيستينج. ولكن الكونياك انا الكونياك نسبه لي بيذكرني بيي كان يدخن سيجار. مع السيجار في فيري جود كومبينيشن اللي هي معقول يكون ويسكي، اود ويسكي، اما اود في سبيريتشو اللي هو الكونياك. ولكن الوقت لما كان يشرب الكونياك انا هيك نشم ريحته اللي هي كثير قويه، اولموست مزعجه، ودائما ضميت بعيدا عن الكونياك. ما في الا باخر فتره، اخر سنين، هلا شوي على شوي تعلمت، فهمت اكثر شو هو الكونياك، كيف بيتصنع. وبعدين لما فهمت اكثر شوي زياده عن الكونياك صرت احبه. فكان في عندي اثنين باريير منشان نحب الكونياك. قبل كل شيء لان هيك شوي قوي بالالكول، وثانيا كمان سعره لان الكونياك مش رخيص. صحيح. وفعلا لما بنطلع بالاسعار اوقات بنقدر نوصل للكونياك. بس اللي بيحب الويسكي ممكن يحب الكونياك لانه الطعمات مش قراب، ولكن الانتنسيتي تبع الطعمه قريبه. اكيد برايي على كل حال. اكيد. وفعلا كمان الويسكي هلا عم نصير نستطعمه كمان هيك للميديتاسيون. يعني اخر السهره عم نقعد ناخذ كيس ويسكي اون ذا روكس اما جاست دراي. هون كمان صرنا عم نتعلم اكثر واكثر، وعم نطلع كمستوى، وعم نحب اكثر هالالكول الطيب. ف شو هو الكونياك؟ الكونياك تاريخه كثير قديم، عم نحكي من تقريبا 500 سنه. بلش يتصنع بمنطقه كونياك. تاريخه بيقول انه بهالمنطقه، بمنطقه كونياك، كانوا عم بيصنعوا نبيد ابيض. هالنبيد ابيض كان ينباع مينلي للهولنديه. الهولنديه اللي ما عندهم عنب بمناطقهم، كانوا يجوا يعملوا الكوميرس، يعملوا كل شيء في تريدينج مع منطقه كونياك، يشتروا هالنبيد الابيض. ولكن شافوا انه هالنبيد الابيض بالسفر ما كان عم بيتعطى منيح، ما كان بقى كثير طيب قبل كل شيء. والنقطه الثانيه هي انه النبيد اكيد كان ياخذ فوليوم كبير، فشافوا انه اذا بيعملوا له الديستيلاسيون بيعطروه، اكيد الحجم بيخف، الكوست اوف ترانسبورتيشن بيخف. فكانوا يعملوا لهم الديستيليشن. اجوا هن الهولنديه على منطقه كونياك، علموهم كيف بيعملوا ديستيليشن، صاروا ياخذوا برميل النبيد ويرجعوا يزيدوا له مي ويشربوه بهالطريقه. اوكي. ولكن نهار من الايام صار انه نسيوا هالنبيدات بالبرميل، وشافوا انه فعلا لا، صار طيب مثل ما هو. فشافوا انه فعلا ما في لزوم يزيدوا له مي، وصاروا يحبوا يشربوا مثل ما هو. اوكي. هون هيك بتبلش قصه الكونياك. بهالوقت هيدا اجوا الانجليز. اعطوا اغلاط وراء الاختراعات الكبيره والاكتشافات المهمه. اعطوا اغلاط انسان. شفنا كمان من كم جمعه مع الجورغونزولا، شفنا دائما بالروكفور كمان دايما في حدا بيغلط لسبب من الاسباب. نحن فاكرين حالنا كثير عظيمين، بس كل شيء مكتشفينه بالستروبيا اذا فيني اقول. انا بغلط كثير بس بعد ما لقيت شيء اسمه كونياك. فمن هون الانجليز كمان اهتموا كثير بالموضوع، هن كمان صاروا كثير قويه بكل شيء تريدينج. وفي عده اشخاص من انجلترا ومن ايرلندا اجوا على منطقه كونياك. واليوم اسامي الكونياك من اهم اسامي الكونياك، بعد عندها اسامي هالعيال المهمه اللي اجت من نورث يوروب، من الرويوم اوني، وبلشوا يصنعوا كونياك. رويوم اوني يعني اسكتلند، ايرلند وانجلند. فمن هالمنطقه هيدي اللي بعدين صارت رويومي، من هالمنطقه اجوا على منطقه كونياك وهن صنعوا، وبعد في اساميهم على البراندات. نحن اليوم عندنا تقريبا 85% من الانتاج الكونياك اللي بيصنعوا 4 ماركات اللي هن 4 عيال. هلا بابا عيال صاروا مع المالتي ناشونال، ولكن هدول ال4 عيال
فعلا اليوم بيعطونا 85% من الكونياك اللي نحن بنلاقيه على الشيلفز بالسوبر ماركت. ميشيل عندك فيديو مثل ما فهمت، فيديو بيفرجينا شويه البروسيس، كيف بيتم انتاج وتصنيع الكونياك. اذا كان جاهز رح ننتقل ونحضره سوا. Comment fabrique-t-on du cognac? Le cognac est fabriqué à partir de vin blanc provenant de la région de Cognac. Le vin est distillé 2 fois avant d'être conservé dans des fûts en chêne. Les fabricants de cognac sont tenus d'utiliser l'alambic charentais entièrement en cuivre. Cet alambic se compose de 3 éléments: la chaudière, le chapiteau prolongé par un col de cygne et le serpentin traversant un bassin réfrigérant. Le tube qui part de la chaudière vers le serpentin traverse un réchauffe-vin. Élément facultatif, il permet néanmoins d'économiser beaucoup de temps et d'énergie. La distillation est un processus très complexe composé de 2 grandes étapes, la première chauffe et la deuxième chauffe. La première chauffe est effectuée à l'aide de vin blanc, préchauffé ou non. Le vin est introduit dans la chaudière et porté à ébullition. Ce processus libère les vapeurs d'alcool qui s'accumulent dans le chapiteau. Les vapeurs les plus volatiles s'engagent dans le col de cygne. Elles débouchent ensuite dans le serpentin. Au contact de l'eau froide qui s'y trouve, les vapeurs se condensent. Elles s'écoulent alors sous la forme d'un liquide appelé brouillis. C'est tout ce qui reste du vin. Le résultat de la première chauffe est stocké dans de grands réservoirs, la plupart du temps situés sous la chaudière. Cette première chauffe est encore trouble et titre de 27 à 32% d'alcool. Le liquide est désormais prêt pour une deuxième distillation qui porte le nom de bonne chauffe. Le principe est identique, hormis que le brouillis remplace le vin blanc. Cette fois, les vapeurs plus légères passent également à travers le serpentin. Cependant, seul le cœur du second distillat sera utilisé pour le cognac. Le résultat de cette deuxième chauffe titre de 60 à 75% d'alcool. Le processus de vieillissement du cognac peut désormais commencer. Pour pouvoir porter officiellement le nom de cognac, le spiritueux doit avoir vieilli pendant au moins 2 ans dans des fûts en chêne. La plupart du temps, le cognac vieillit pendant 2 ans et demi, mais certaines bouteilles peuvent vieillir jusqu'à 7 ans. Chaque année, une partie du contenu des fûts s'évapore. En fonction de l'évolution de la demande du marché, le vieillissement d'un cognac peut durer plus ou moins longtemps. La durée du vieillissement se répercute sur le prix de la bouteille de cognac. Saviez-vous qu'il faut environ 10 litres de vin pour fabriquer 1 litre de cognac? Une fois le processus de vieillissement terminé, le cognac est mis en bouteille et expédié dans les magasins de l'aise pour y être mis en rayon. Un verre de cognac après le repas, en guise d'apéritif ou de base pour un cocktail, ravit toujours le palais. اوكي فين بالفرنسي رح نرجع نفسر شوي، ولكن اللي استوعبنا من الاشياء الاساسيه انه الكركه بدها تكون نحاس، فينا نقول كركه حتى اذا عم نعمل غير عرق اكيد، او القطاره بس شو نوع العنب؟ لانه بعرف انه عنب بيعمل مبيد ابيض كمان، يعني هل اذا اخذنا هالعنبات وعملنا مبيد ابيض رح يطلع نفس الطعمه يما لا؟ هل رح يكون عندنا منتوج اخر عن الكونياك؟ هو بالاساس بيستعملوا 3 اصناف مبيد ابيض من هالمنطقه هيدا، من هالمنطقه هيدي اللي هن اليوني بلون اللي بيستعمل اكثر شيء للكونياك، واثنين غيرهم اللي هن الكالامبار وفول وبلون فول something like that. بس هو اليوني بلون هو اللي بيستعمل اكثر شيء. هيدا المبيد ما بنقدر نشربه مثل ما هو، معناتها لما نحن بنستعمله للكونياك فعلا نقطفه قبل بوقت، عنده كثير اسيديتي اللي هي كثير مفيده نسبه للبروسيس تبع الديستيلاسيون بنستعملها بالكونياك، ولكن ما طيب اذا بنشربه كمبيد. ولكن نحن رح نشوف هلا صورتين نفهم شوي من الاريا تبع الكونياك شو بيميز كونياك من الثاني. بنطلع على اول صوره. هون هيدي المنطقه تبع الكونياك مثل ما نحن شايفين هي ساوث ويست اوف فرانس. بالصوره الثانيه بنشوف انه الكونياك هو في عنده ارياز، في 6 ارياز، في الجراند شامباني، بوتيت شامباني، في البوردوري، في الفين بوا، في البوا مويان، وفي البوا كومان. هيدي حسب من اي منطقه بيجي المبيد يعني العنب، نحن عندنا عده كاتيجوريز اوف كونياك. لانه المناخ بيتغير، يعني المنطقه اللي قريبه على المحيط
غير المنطقه اللي بداخل الاراضي، الشمس غير، الرياح غير، يعني نوعيه العنب غير. مزبوط. وشيء اساسي هي كمان الارض هي كثير كالكير، والارض هيدا شيء اساسي. يعني اوقات بيكون في ارض اكيد بين ارض والثانيه معقول يكون في كم متر من جهه في كالكير اكثر من الثانيه، هيدي بتكون منطقه جراند شامبان. ثاني منطقه بتكون بوتيت شامبان، بوتيت شامبان منها مهمه مثل جراند شامبان. هلا كل هالكونياك المهمين عادة إذا بينعملوا بمنطقة جراند شامبان وبوتيت شامبان مع على القليلة 50% من منطقة الجراند شامبان، بصير بحق لهم يكتبوا على القنينة فين شامبانيا. اوكي، هل لهم علاقه بك شامبانيا المشروب والمنطقه؟ ابدا ما عندهم علاقه. هون مزبوط بيصير في كونفيوجن، بتصير العالم تفتكر انه عم نصنعه بالاساس بالشامبان بدل ما نستعمل النبيذ. لا، هي الفكره انه هالارض هيدي اسمها كامباني، من الكامباني راحت شامبان. اتس كرييتينج ذا كونفيوجن. فؤاد، بس انا بدي اجيب على اسئلتي. اولا ما في يكون في اكيد، يعني الناس بيقول لك انه هيدا كونياك ولكن من غير منطقه ومن غير بلد. لا، لانه فينا نعمل غير نوع الكول ولكن ما نعمل هالكونياك من غير منطقه، ما في يكون غير من هالمنطقه. الكونياك هي AOC ابيلاسيون دوريجين كونترولي، معناتها في قانون فرنسا اللي هو بيقول انه النبيذ بده يكون من هونيك، بده يتصنع هونيك، بده ينحط ببراميل هونيك، مينيموم هي سنتين، بعدين سنتين بيكون VO، اذا 4 سنين بيصير VSOP، وXO اذا بيصير فوق ال6 سنين. فيك تجاوب 10 ثواني ليش اللي بيقولوا الكونياك بدفي؟ الناس لما بتقولوا خذ كونياك، الكونياك بدفي. واوقات بتشوف كمان بالجبل بيكون في عندك السان برنار حامل البرميل الصغير، اذا حدا ضاع بالثلجات بيكون في شويه براندي. علما انه الكونياك هو از براندي، جمعة الجاي بنفسر شو الفرق بين براندي وكونياك. هل بيصير انه هو الكونياك كالكول، بما انه الالكول تبعه كثير عالي يعني فوق ال 40 درجه، اول سنسيشن بيعطيها هي بدفي. ولكن المشكله هي انه بما انه الكول بيسرع كل شيء فيه سيركيوليشن بالدم، والسيركيوليشن بالدم بتخلي الدم يطلع على السيرفاس تبع الجلد، بما يعني انه في برد بعدين بنسقع. فاكيد اكيد اكيد لان احنا مسقعين وبرا مش جوات الشاليه ما لازم نشرب الكول، لان المفعول المضبوط بيبين بعد كم دقيقه. توضحت. ميرسي ميشيل، ثانك يو فيري ماتش. بريك واتس كوكينج. اليوم ما في ديسير، اليوم مع شيف ايدي. خليكم معنا لتعرفوا شو راح يحضر لنا.